بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقي نفسك على آثار من لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سيدا جرزا أما حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف وقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذان في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحسن ما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ يتزلزموا ما يعبدون إلا الله فافوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تغرضهم ذات الشمال فهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فالمهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظهم رقودهم ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالبصير بالصلاة عليهم بل ليت منهم فرارا ولم لئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم يتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم عالم بما لبثتم وبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليجد فلا يشرن بكم أحدا إن من يظهر عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في الملة فلن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا علم ليعلموا أن بعض الله يحق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرا فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم عالم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا فيقولون ثلاثة رابعهم قلبهم ويقولون خمسة سادسهم قلبهم ربهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامن قلبهم ربي عالم بدة ما يعلم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفيه منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسيت فقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كم من 300 سنين وازدادوا تسعة قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض وابصر به واسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قبله عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وأقول لكم بربي ومن شاء فليؤمن من شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها ومن يستغيث يغاث بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا من الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب مرتفقا واضرب المثل رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وخفنا بنخل وأخذناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتوا كلا ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهارا وكان له ثمره قال لصاحبه ويحابر وانا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولو ردت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه ويحابر وأكثر كفرت بالذي خلق من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه والله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنة قلت ما شاء الله لا قوة
إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل علي حسبانا من السماء وتصبح سيدا زلكا أو يسمع مواه خيرا من تسير لو طلبا وحيت بثمني واسمع يقول بكفي على ما كما أنفق فيها ويخاف النار روشا ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرون من دون الله ما كانوا ينذرون نارك البلاء لله الحق وخير ثواب وخير عقبى وأدل بالمدر الآيات الدنيا كما إن أنزلنا من السماء واختلط به نبات الأرض وأتباعه من تضروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقي الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزا وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا وأوتي الكتاب وترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقول يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم اسجدوا إلا إبليس كان من الجن فسكن ربي واتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتم خلق السماوات والأرض ولا خلق الأنفسهم ما كنتم متخذ المضلين الله ويوم يكون نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوا فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعون ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد رفعنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفر ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين ويأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليحدوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذ مما كذبوا لأجل لهم العذاب بل لهم لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكنا من ما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهم نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سلبا فلما جاء قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا غصبا لقينا من سفرنا هذا نسمع قال أرأيت إذا بينا إلى الدهر فإنني نسيت الحوت ما أنساني ولا الشيطان أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثار ما قصف وجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من الله من لدنا علما قال له موسى لا تتفق على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إني وما يتبرأ وقيم تصبر على ما نبتغ الكبرى قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن الجنة أرسل لك من ذكرها فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة قال أخرجت لتغرق أهلك جئتني امرأ قال أقول إن لك نصيب صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تركني يسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقده قال أقتلت نفسا ثقيلا بغير نفس لقد جئتني أخرى قال ألم أقل لك إن لك نصيب صبرا قال إن سألتك على عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدن نذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فمن يضيفهما في وجدا فيها جدار يريد أن يلقى فأقاموا قالوا إذا اتخذني أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع من البحر سرابا بالبحر فأردت أن أنبه فكان براء ملك يأخذ كل فين غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمن فخشينا أن يورثهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وقربهما وأما الجدار فكان لغلاما يتيم المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلت عن أمر ذلك تأويل ما نسيت صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا في الأرض وآتيناه من كل سبب فأتبع سبعة إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في أمينة وجد عندها قوم قلنا يا ذا الكريم أن تعذب وإما أن تأخذ به مثنى قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ويعذب عذابا نكرا وأما من آمن من الصالحين فله جزاء الحسنى فسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تدعو على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وهدنا بوارد خبرا ثم أتبع حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونها قوم لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لكم خرجا على أن تجعل بينهم سدا قال ما مكنني في ربي خير فعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما آتوني ذبر الحديث حتى إذا سابا بين السلفين قال حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ لي قطرا
أما استطاعوا أن يسروا وما استطاعوا لو نكما قال هذا رحمة من ربي وإذا جاء بعض ربي جعله دكا وكان بعض ربي حكيا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ويلقى في الصور فجمعناهم جمعا وعاندنا جهنم يومئذ للكافرين الذين كانت أعين فلم يغطان من ذكرهم كانوا لا يستطيعون سمعا أفاتي الذين كفروا يتخذوا من بعد من دون أولياء إنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئ بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فبدت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاء جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن آنت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربنا لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إنما إلهكم إله واحد من كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادته ربه أحدا.